هلا وهلا وحلواتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله انتم بخير. اليوم المقطع حيكون معقولة بابا جاب لي هديتي، صار لي هواي اطلبها منه. فمنو تتوقعون جاب الهدية وشنو الهدية اللي جابها؟ ايش اسمها؟ سارة. طبعا نسيت اقول لكم اسماء الجديدة. اول شي الاب اسمه احمد، سميته احمد، والام اسمها اميرة، وهاي اسمها سارة، والاخت الصغيرة اسمها، افكر وارجع لكم. الاخت الصغيرة حسميها لين، لين الاخت الصغيرة اسمها لين، والاخ الصغير اسمه آدم، والأخ الكبير اسمه خالد، عليكم الأصوات. والأخت الكبير الوسطانية اسمها ريتال. يلا يا ماما هيك صار. يلا أنا راح أطلع، من يريد شي؟ أبوش راح يطلع، تريدين شي؟ إيه طبعا أريد شي. بابا الله يخليك، عندي طلب صغيروني. إيه طلب الصغيروني حيطلع طلب كبير. بابا الله عليك، هي بس كاميرا ما تصوير، والله أريد أفتح قناة. بابا يعني كاميرا ما تصوير من وين أجيب ليش؟ وين ألقاني؟ ليش بابا ما يجيب لي كاميرا؟ يعني أنا أريد كاميرا. ها شنو تريدين؟ أريد كاميرا بس ما وافق. يلا قودي يا زي يمكن حجيب لش، بس هو شي يسوي لش مقلب. تمام يلا كملي لي شنو صار. بعد ما كملت السالفة والله ضحكتيني. يلا اني راح اروح. تمام. أتمنى بس بابا يجيب لي الكاميرا حتى أفتح قناة نفس دول العالم. خليني بعد ما صارت الدنيا العصر افتحوا لي الباب. ها منو يدق الباب؟ يمكن بابا، خليني اروح افتح له. تمام. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها بابا شنو هاي الهدية؟ هسه أقول لك تسدي الباب. معقولة بابا جاب هدية لمنو؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شنو هاي الهدية؟ هاي الهدية جبت كاميرا السارة، لأنه صارها هواية تطلب مني، وأنا وعدتها لما أستلم راتب، واستلمت راتب وجبت لها إياه. أخيراً. سارة يلا تعالي. سارة. ها بابا يصيحني. نعم بابا شكو. أنا مو ديش المرة وعدتش لما أستلم راتب أجيب لش الكاميرا؟ إيه نعم جبت لي إياها. جبت لك اياها. هو اخيرا اخيرا راح افتح قناة. يلا هاي هي الكاميرا، خديها. ياي شكرا بابا، شكرا. عفوا. يلا افتحيها شوفيها. تمام. واو اتجنن، هاي اصور بيها وان شاء الله افتح قناة. واو اتجنن. شو وقت تفتحين قناة؟ ان شاء الله بعد ايام قليلة. ياي خليني اروح اشوفها لاخواتي. دبي هاي كمان وياك بالزبل. تمام. اخيرا اخيرا اخيرا. ما عندي اصلا. ياي خليني اشوفها لاخواتي. اوف خسرت. هو اول واحد راح اشوفه خالد. خالد ها شنو تريدين؟ بابا اشترى لي هدية كاميرا. اشوف. ها okay مبروك، اكيد اشترى لك كاميرا لان بس تستدعي اريد كاميرا اريد كاميرا. ايه الله يباركك، اشترت كاميرا. ساعدني ساعدني ساعدني. هذا المقطع اللي يضحك. اشترت كاميرا. هو باي اشترت كاميرا، راح افتح قناة واصور بيها. ها منو جاب لك الكاميرا؟ بابا اكيد. بابا استلم راتب؟ ايه استلم. انا شنو جاب لي؟ انت ما جاب لك شي، بس انا جاب لي كاميرا. ليش؟ لان انت ما قلتي له. هو لما طلع قال شنو تريدون؟ بس انا ما سمعته. يا عادي عادي، المرة الجاية وتقولي له. تمام. شنو هذا المقطع اللي يضحك؟ هو اشترت كاميرا وصدقي. بس هاي هي فكرة المقطع وهاي هي الهدية. إلى سارة. بس bye bye.